Salut salut يا جماعة، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم recette سهلة ماهلة، en plus الناس الكل نحبوها ونشتهيوها، اللي هي فلفل محشي. تحبوا تعرفوا كيفاش؟ هيا بينا. اول حاجة خذيت الكاسرونه نتاعي، حطيت فيها شوية زيت، شوية بصل، وحطيت اللحم مفروم وخليته يتقلى مليح مليح. من بعد زدت عليه شوية ثوم، ملح، فلفل اكحل، شوية تابل. كي طاب اللحم زدت شوية معدنوس وخليته يتقلى معاه. خذيت الفلفل نتاعي ونحيت له الزريعه نتاعو وفرغته. ومن بعد رجعت ال farce، زدتو عظمه وزدتو اي جبن تحبوا عليه، موتزاريلا ولا شيدار ولا اي جبن، وحطيته يتقلى، فوش لا يتحل حتى شيء. بعد مشيت للصوص نتاعي، حطيت سنينين ثوم وحطيت كعبتين طماط مرحيين، شوية فلفل احمر، ملح، فلفل اكحل، وخليتها تطيب في عقل عقلها. ومن بعديك كي بدات تطيب الصوص، وقتها حطيت جرينات الفلفل نتاعي وحطيتهم، خليتهم يطيبوا شوية باش يدخل الصوص فيهم، وهكا يكون طاب فلفل المحشي نتاعي وجا بنين. نودكم ولا نشهيكم. هيك ال farce مشخشخ مش normal، بالجبن وبالفروماج وكل، جا بنين بنين مش normal كيما الناس الكل نشتهيوه. ان شاء الله يكون يا ربي عجبتكم ال recette، وان شاء الله يا ربي تجربوها وتبعثوا لي، وما تنساوش تخليوا لي like، comment و share. يلا bye.